المبرد نتاع الزيت، المبرد نتاع الزيت. هذايا من هنا يمشي للجيار. هنا هذه ترموستا، هنا هذه ترموستا، هذه البومبا فيدي اللي هي مضخة الفرامل. هذايا بلف التبخير نتاعو. هذه هنا كور بابيون اللي هي الفرش. هذه هنا بقية الجيار اللي هو يمشي حتى هنا. هذا الجيار نتاعها، الجيار نتاعها يجي ممدود. هذايا هذا كور بابيون قلنا. هذا الجيار. هنا يجوا المضخة نتاع الديزل اللي هي HP نسموها. وعنده هنا داخل المسطرة اللي هي فيها الانشكرات. الحساس نتاعها يجي في الاخر. حساس ضغط الديزل هذه يجي في الاخر. اسمه النوعية هذه. عندنا هنا الدينامو، عندنا هنا الدينامو، عندنا هنا هذا الستارتر اللي هو الديمارير المارش. من هنا هذه الجهة هذه. عندنا من هنا من المضخة